شكرا جزيلا. الجزائري راه كنطنزو عليك لما كنقولوا لك المغرب. دابا je vais être franc avec vous، لما كنقول لك راه المغرب حفاري كنطنز عليك، لما تنقول لك راه الملعب ما غيتبناش طنزت عليك، لما تنقول لك كنتمشاو في الحمير كنضحك عليك. ابو ورضوان برد على القنوات الجزائرية وجايبين الفيديو ديالو كيقولوا شهد شاهد من اهلها. كنضحك عليكم، كنضحك عليكم. الكليخ. كليخ، والله الا كليخ. افيق الجزائري، وافيق وافيق، راه بلاد جارتك هربت هربت هربت. من 1900، شحال من 1966 اليوم السي رضوان ديال الوقت؟ غير مع تقريبا. راسو، غير مع راسك، سول راسك واش كاس العالم كتعطيه الفيفا لشي بلاد اللي ما واجداش؟ غير مع راسك، غير مع راسك، مع راسك انت قول غير مع راسك. خذ سيدي غير هاد les éditions الاخرين، خذ انت غير من 2014 ل 2030، يلاه سهله. خذ سيدي من 2000 اللي بغيتي، من 1900 واللي بغيتي. 14 شكون اللي نظمها؟ البرازيل. واش كتعرف البرازيل قوة اقتصاديه؟ كتعرف ريو دي جانيرو كيديبلاصاو من عمارة لعماره بسميتو بالهليكوبتر؟ انت غتقاد راسك مع البرازيل؟ 2018 روسيا. موسكو. كتعرف روسيا كي دايره؟ 2022 قطر، كتعرف قطر كي دايرة؟ راه السي رضوان اسمح لي، قبل ما تقول قطر، روسيا في 2018 الناس كان كيحسب لهم راه غادي لديك روسيا، يعني في ديك الوقت ديال الانهيار ديال الاتحاد السوفيتي، مشاو عباد الله ما فهموا والو. الجزائري خصو يفيق. 2000 وفين وصلت؟ 22 قطر. قطر. 2026 ميريكان، الولايات المتحده. دابا غير مع راسك الجزائري، مع راسك دخل لك هذه، تخيل انت برازيل، روسيا، قطر، الولايات المتحدة الامريكية وكندا والمكسيك، كتمشي لاسبانيا والبرتغال والمغرب. ديرها مع راسك، قول ويلي واش دابا غير مع راسك، واش هاد الفيفا حمقى غتعطي؟ فيق الجزائر، فيق، راك باقي في الواد الحار حاصل. فيق، راه الناس كيبنيو ملعب، انت شتي غير الملعب، شتي غير الملعب. ملي غتجيو للرباط غيتبلونطا لكم الدماغ هنا في الرباط. ملي غتجيو للرباط، اللي غيجي للرباط من الجزائر غيحيد حوايجو، غيدوخ، غيتسطى. انا كنقول لك دابا نيشان، لما غيشوف الرباط كي دايرة غادا تضحكوا على راسكم، تقولوا هذا كان مطلع علينا، هذا المروكي كان كيضحك علينا. انت باقي كتقول تحيا عمي تبون عطانا محنة البطالة، محنة البطالة. انت باقي كتقول يا ربي حنا عايشين باطل باطل. قول لهم السي امين قبيلة لما تغديت انا والسي امين قبيلة، واحد الاخ لا جزائري دخل لديك البلاصة اللي تغدينا فيها قبيلة، اش غيقول؟ اش نقول لك اخويا، الا دخل تما يقول واقيلا ياك ما قامت القيامة وراه جالس في الجنة. حدا الملعب، كنهضروا على حدا الملعب. والله الا حدا ملعب مولاي الحسن. داك بينك وبين الملعب 200 متر. شوف راه كان واحد الجزائري كيعاود على التسعينات في واحد ال live بلا ما نقول شكون هو، قال لهم انا دخلت للمغرب ما عمري شفت البنان، يحسابني قال لهم ملي دخلت المغرب ياك ما عمر بن الخطاب ناض من القبر وجاء ليملأ الدنيا عدلا. انا كنقول له للجزائر استغفر الله عليها كلمة، الا جا لديك البلاصة اللي تغدينا فيها، انا ما بغيتش نقولها كاع ملي قالها السي رضوان، انا وهو واحد الصديق ديالنا راه هو غيحسب له راسو راه واقيلا راه في الجنة par rapport لداك الشيء اللي كيشوف في بلادو. والله يا اخي واخا يجي من اوروبا غيسحب راسو راه في الجنة. جزائري يجي من اوروبا مخو غيتبلونطا، ماشي غير اللي جاي من الجزائر. اما اللي جاي من الجزائر مسكين بحال جاي من ورا الشمس، بنادم واحد موالف الدنيا قهويه غيجي للخ. جنرال دريس بن عمر اخويا تغدينا في واحد البلاصة، اش كتسول؟ ما الجزائري قال لك فين تغديتو؟ ما تغديناش حنا، كنموتوا بالجوع اخويا، كاع ما تغدينا. تحياتي للسي دريس، تغدينا مع الجنرال دريس بن عمر، كنا ensemble. يلا زيد شي اللي بغيتو. مخك غيتبلونطا الجزائري. فيق فيق الزمر، فيق فيق صاحبي، فيق صاحبي، فيق صاحبي. الجزائري راك راجع marche arrière. جمجمو الخوت، جمجمو. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا سيدي، مرحبا بك، تفضل. واش كبرليكو ما زلتي مع الجزائر؟ شو الشعب اللي غنستقبلو؟ شفتوا الخوت الشعب اللي غادي نستقبلو؟ شفتوا الشعب الشقيق اللي غنستقبلو في 2022؟ بنادم كله مرفوع، بنادم كامل مرفوع، بنادم خفف في حياته غير تخسر الهضرة. الدولة الجزائرية ما تسمح ليها السي رضوان، راه كتحاول تحل مشاكل الشعب الجزائري، وراه déjà هضرت معاك وقلتها لك، هذا السيد عنده مشاكل، عرفتي باش بغات تحلها له الدولة الجزائرية. تفضل. الشعب الجزائري يعاني مشاكل، جاي انت تحلها له بالخمور. الشعب الجزائري يعاني بطالة، عوض ما يشجعوا الاستثمار والمصانع ويجيبوا الشركات ويشجعوا المستثمر الجزائري اللي يحب بلاده، لا لا نجيب لكم الخمور باش تولوا كاع مخاطيه، باش تولوا كاع سكارى، باش تولي ما كاين لا عائلة لا والو، كاين غير التبرنات. اشرب اشرب يا شعب، هذا واش خصو. حسبنا الله ونعم الوكيل. الجزائر اش غندير لكم انا اخوتي؟ هذه هي الجزائر. شفتوا المسؤولين ديالكم فين ردوكم؟ شفتوا ضحكنا فيكم الجناس بهاد اللايفات، ولا الليبي يعرفك كي داير، والموريتاني يعرفك كي داير، والصبليوني يعرفك كي داير، ولا الكابوني يعرفك كي داير باللايفات اللي درنا، ولا التونسي يعرفك كي داير، والمصري يعرفك كي داير، واللبناني يعرفك كي داير. شو درنا هاد اللايفات باش يشوف العالم مع من حشرنا الله في الجوار. والحمد لله انه وصلنا للمبتغى، نعرف العالم بمن حشرنا الله في الجوار. Direct فيقوا فيقوا فيقوا. اذا نبقاو في الموضوع الخوت. علاش الجزائر بطيئه واقفة ما كتزيدش؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. كي راكم لاباس؟ الحمد لله سيدي، مرحبا بك. راك تسمع فيا مليح؟ لا ما كنسمعكش، لا ما كنسمعكش. معليش، المهم راه على بالي بلي راك تسمع فيا. على بالك على راك جعفان اليوم، اي راك تكحل على الاخر ستاد تاع ايت احمد، رابحين اليوم، ربحنا الماتش والجمهور ما شاء الله. الحاجة الزوجة اللي راك تكحل عليها وراك مقلق منها، تبون اليوم قتلكم، قلع لكم سواديركم، اقسم بالله قلع لكم سواديركم. من قال حنا 14 دولة افريقية سمحنا لها في الدين، ماشي نشرو الذمم كيما شي ناس اللي يشرو الذمم، كيما شي ناس اللي يتسلفوا الدراهم باش يبنوا ستاد نخلعوا فيه، ستاد واحد نخلعوا فيه. بصح المشكل يا كيفاش تردوهم بال triple. الشعب تاعكم راهي قاسي يا جدك، الشعب تاعكم والله لا راهي قاسي. اليوم بنت الحقيقة تاعك، الجزائريين اليوم عرفوك باللي انسان منافق وانسان حقود وتكره الجزائريين وتلعبها خوتي الجزائريين. انا ماشي خوك، انا انت اكره واحد نكرهك. انا خويا أقسم هو اللي بالله. ولداتو ليا امي، انت اش خويا، اش بيني وبينك؟ يا روح تخرا، كي انت كي خوك روح تخرا. انا الجزائري خويا هو اللي ولداتو ليا امي، خويا هو اللي شركاتو معايا الجنسية انا وياه، انت اش بيني وبينك؟ خويا غيطلع يسبني، انت ما خوياش، انت ما خوياش. انا كندير معاك السياسة، ما خوياش نتايا. انا كندير معاك السياسة، انت ما خوياش، اش بيني وبينك انايا؟ انت شار مشروك معايا في الحالة المدنية، شمسطي ولا مالك؟ خويا هو اللي ولدته ليا امي، وخويا الثاني هو المغربي اللي كنجمع انا وياه الله الوطن الملك. انت كندير معاك السياسة وكنقول لك خويا، اش بيني وبينك؟ انت عندك عمك تبون، انا عندي صاحب الجلاله، اش بيني وبينك انايا؟ الا قلت لك خويا حيت كندير معاك la politique، الا قلت لك بغيت لك الخير حيت لا ناضو عندك المشاكل غتهرب وتجي عندي، داكشي علاش بغيت لك الخير. ولما كنقول خويا ما كنقولهاش لك انت، كنقولها لواحد المغاربة اللي كاينوا تما في الصحراء الشرقية كيبقاو خوتي. اما انت ما عنديش علاقة بك اصلا، انت عندك عمك تبون، انت عندك الجيش الوطني الشعبي، انا عندي القوات المسلحة الملكية. ولا بغيت لك الخير غير باش تبني البلاد، وماشي واحد النهار تقول لي باغي نحرق نجي عندك، ولا باغي نهرب نجي عندك. بغيتك تبني بلادك وتبقى في بلادك، بغيت لك العز، اما الدل راك فيه. وريني اخويا امين. بلاتي. ولكن كنا ننتظر من كولومبو مرارا وتكرارا، انا اخر انسان فوق الارض نثق فيه، وتنقولها ماشي كنخر، اخر انسان نثق فيه هو الجزائري. انا نجلس معاك ولكن ما نثقش فيك. علاش؟ انت رئيس ديال بلادك، جبتيه بوضياف من المغرب وفنيتيه في المباشر، ولد بلادك من المغرب تبتيه وجبتيه، وفي المباشر راك شفتيه اش درتي ليه. انت كانوا عندك الحركة ولاد البلاد كيبيعوا ولاد البلاد، انت بلادك الحركة 132 عام هما تيبيعوا بعضياتهم. انت كان عندك العشريه ولاد البلاد كياكلوا بعضياتهم. هذا واقع، واش غنثق فيك انا؟ بوضياف الله يرحمه السير دوان قضاو به الغرض يدوزوا به باش يقنع الحسن الثاني والحكومة المغربية يدوزوا واحد المرسوم في الجريدة الرسمية المغربية، غير داز المرسوم صفاوها له sur place. شوف لما كنقول ليه هاد الهضرة راه ماشي كنطيح منك، تنقول لك الواقع. 132 عام ديال الحركة، الحركة كانوا كيبيعوا البلاد، كيبيعوا بعضياتهم مع بعضياتهم. جات العشريه غير بيناتكم، ما كانش البراني، كليتوا بعضياتكم. جابوا ضياف عيطتوا ليه بيناتكم، كليتوه. دابا غير بيناتكم، شي ما كيبغي الخير لشي، غير بيناتكم، غير بيناتكم. غنثق فيك انا، غنثق فيك انا، نتوما مع بعضياتكم. هذا واقع، ماشي تنكذب عليك، تنقول لك الحقيقة وكنستعمل معاك la politique. ما غنبغيش لك المضرة، غنبغي لك غير الخير، c'est normal، حيت انا من طبعي ما كنبغيش الناس الاذية. داكشي علاش كندير لك هاد اللايفات، حيت انا من طبعي ما كنبغيش للناس الاذية، حيت لا تاديتي انت غنتادى انا، حيت انت على الحدود ديالي. ماشي من صالحي تكون المشاكل على الحدود ديالي، ماشي من صالحي تكون الجزائر فيها الازمة. داكشي علاش كنقول لكم تشبتوا بالرئيس، ماشي من صالحي انايا تنوض المشاكل في الجزائر، حيت غيهرب عندي. شنو انا غادي ندير؟ ندير الشبكة؟ ما يمكنش. غنفتح بابي، غنتعامل معاه انسانيا، حيت كاين عائلات مغربية مجوجه بجزائريين وكاين جزائريين مجوجين بمغاربه. هذا واقع، كنستعمل معاك la politique. كيف ما تبون تيقول لك الشعب المغربي الشقيق تيستعمل معايا la politique. وريه شوف علاش الجزائر كتمشي بشوية. لا لا لا، البالوعات. وريه علاش الجزائر كتمشي بشوية، وريه. نوري له البالوعات، مازال ما كملناش كاع داك الفيديو اصلا. وريه. المواطنين وسلامة المركبات. بالوعات هذو اللي راهم هنا عندنا هنا في الحي هذا راها من عادمه، كاين وين يكونوا كاينين، كاين وين ما كاينش، كاين وراهم يخرجوا لنا الحشرات الضارة كيما لي طوبا، كاين كيسموه وراهم يخرجوا لنا الحشرات الضارة كيما لي طوبا، كاين وراهم يخرجوا لنا الحشرات الضارة كيما لي طوبا، كاين كيسموه، ويشكلوا خطر على الحي وعلى السكان. كان عندنا problème تاع اهتراء طرقات، الحمد لله راه بفضل السلطات المعنية رانا قضينا على اهتراء طرقات نسبه تاع 90%. اليوم راه عندنا المشكل، والاهم هو ال live ناقص في التكباس والله العظيم، احنا يلاه 500,000. انا كنهضر معاك وجاتني invitation VIP للملعب غدا وانا عندي ال billet. اسمعتي يا القوة الضريبة. القوة الضاربة. خويا الصغير قال لي هكا خويا سير VIP. انت ما عندك ما دير بال billet اصلا. انا وعندي ال billet ديالي، انا عندي ال billet، عندي. الجزائري فاق صاحبي، فاق صاحبي، فاق فاق. ولكن غادي ندي معايا السي امين غدا ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. بلاتي السي رضوان واحد الفيديو يلا طاح هادي 32 دقيقة من الملعب باش نشوفوا الملعب علاش غادي نمشيو غدا ان شاء الله. ها راه ليا. Dommage الخوت ما كرهتش نعطيكم ال billet ولكن ها شي شكون شحال زوين يكون عندك خوك صغير تيفكر فيك تيشري billet ويقول لك هكا خويا تمشي. ها انت السي رضوان. شتي علاش قلت لك خويا هو اللي ولدته ليا امي في الحالة المدنية، راه كاع ما كيتفرج في ال live بالمناسبة، كاع ما كيتفرج في ال live، ولكن خويا هو اللي ولدته ليا امي في الحالة المدنية. يشري ال billet ب 1000 درهم ويقول لي خويا هاك سير. حتى الجزائري كتاكل خوك. تفضل. هانا شوف هنايا ها هو 34 minutes، شتيها هاي هانا جديد. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات طفاو الضوء، وفي هذه اللحظات غتكون بعض التجارب كما كتوضح الصورة. فنتمناو الله نعيشوا شي حويجات اللي هما جداد عاود، لان كيبان ليا بحال ما غاديش كاع هذا الملعب. الجزائر تمشي ببطء. علاش ولاية هي لهذا السيد هذا صاحب هذه القناة والله ما كنعرفوها السي رضوان، والله ما كنعرفو شخصيا وديما متبعو حيت كيحرث الرباط تمارس لا كلشي كاع المناطق كيدور فيهم وكيصور. برافو عليه. الا كنطيح معاك ال niveau الجزائري قسما بالله على ود باش توعى، على ود باش تفيق. ولكن ما بنادم اللي عزيز على باباه الغيس يبقى في الغيس. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا اخويا. سيدي رضوان لاباس عليك؟ اول مرة je participe معاك في le live ديالك. مرحبا بك اخي. مرحبا بك. انا متبعك من depuis longtemps. شوف غادي نقول لك واحد الكلمة حبيبي، قلتي واحد السؤال علاش حنا درنا وهما ما داروش. كاينه واحد la vidéo ديال الحسن الثاني الله يرحمه، هز الفاس وكيحفر في واحد ال barrage ديال الماء في les années 60 je pense. حنا فاش خدينا الاستقلال هذاك c'était un message، c'était quoi؟ نوضوا يا المغاربة تخدموا، نوضوا تخدموا وعريو على كتافكم وبنيو بلادكم. هذا هو le message ديال feu Hassan deux. خوتنا هوك فاش خداو الاستقلال قالوا لهم لا انتم عندكم الشهداء، حنا البلاد تعطيكم الدراهم. Ils ont créé un peuple de fainéants. C'est des gens qui ne travaillent pas. C'est là où il y a la grande différence. تماما تماما. ما عرفتش vous avez compris ce que je veux dire السي رضوان. متفق معاك اخي. حنا عندنا حنا à partir de l'indépendance ديالنا نضنا خدمنا، الفلاح دار الفلاح، الطبيب خدم، قرينا، بنينا، نمينا avec les avantages les inconvénients كاع اللي دوزنا. كاينه حاجة une histoire une petite anecdote اللي بغيت نعاود لك. J'étais en Espagne avec ma famille, ma petite famille. J'ai eu l'occasion de rencontrer un chirurgien algérien. والسيد هو ومراته وجوج وليدات qui avaient le même âge que mes enfants. Donc انا بدينا نتذكروا بدينا نهضروا forcément الدراري بداو يلعبوا بعضياتهم. واحد الوقيته جا السيد جلس حدايا قال لي فين انت؟ كنت انا من المغرب. شاف مسكين عيا يصبر. واحد النهار الاخر ويقول لي السي فلان غنقول لك واحد الكلمه. هذا chirurgien ومراتو médecin à Alger. قال لي هادشي il y a 5 6 ans. قال لي انتم المغاربة همه. J'ai fait le con وانا نقول ليه بحالاش همه السي فلان، زعما اش بغيتي تقول بهمه؟ قال لي لباسكم همه، ماكلتكم همه، هضرتكم همه. قال لي c'est à ce moment-là que j'ai compris que حنا بزاف، on est à des années-lumière. واحد الجملة ديما انا كنقولها: لا تحسبن الميرنة سرديله، الميرنا ميرنا والسرديل غير سرديل. تحياتي سيدي رضوان. تحياتي خويا. احبك في الله. الله يحفظك حبيبي، شكرا بزاف اخي، تبارك الله عليك. هو هادشي اللي قال لك هاد السيد راه هو اللي كاين. شوفوا غير من خلال الهضرة ديال واحد جزائري في ال live، كنهضر على ال live دابا انايا، والهضره ديال واحد مغربي كيبان لك الفرق، كيبان لك الفرق ما بين واحد مربي تربيه حسنه والكوشليط، ماشي الكوتليط، الكوشليط. علاش اخوتي علاش؟ C'est dommage، c'est dommage اصاحبي الجزائر تكون بحال هكا، والله الا dommage، dommage اصاحبي. قلت لكم مقلق، ما كنتش باغي ندير ال live. انا كون مقلق، كون زعفان، ضرب راسك مع ذاك الحيط موراك، ماشي شغلي فيك. اولا تحياتي لخوك الصغير، ثانيا الحاجة الله يخليها لك وتحياتي ليها والله يحفظها لك يا ربي ويطول عمرها. انا اكاد اموت فخرا وغبطه. اولا كنهني نفسي انا لكوني مغربية وافتخر بمغربيتي حتى النخاع. اليوم شفنا واحد الانجاز اقل ما يمكن يتقال عليه هو انه يقدر يرتقي للسحر او للمعجزه. كلنا شفنا الملعب ديال مولاي عبد الله اليوم كان عبارة على تحفة فنية بلمسات مغربية اصيلة قحه بالزليج المغربي. وكنرجع نقول لي في يدو في يدو، ما بقاتش في اش كتقولوا له copier-coller، ما بقاتش في copie، ما بقاتش في copier-coller. لا، خص اللي في يدو ديالنا ودرناه في ملاعبنا، لمسات مغربية اصيلة. وما زاد القلب غبطة وسرور ليا انا بعد عن نفسي هو التدشين ديالو من طرف ديال الامير مولاي الحسن، اللي بالنسبة لنا حنا لينا وليدنا، بالنسبة لنا حنا خير خلف لخير سلف، وفي نفس الوقت هو كابوس، هو كابوس وجاثوم. ناري اليوم حيحت عليك رضوان، اليوم مشيت بعيد، ما انبهرت في راسي. اصحح لي التراث، انت تخليني اختك غلطه وغير غاده وساكت. ايه راكي دايرة المصطلحات ضابطه ماشي من الله الله. والله الا بالنسبة لنا حنايا فخر، وهو خير خلف لخير سلف، ولكن بالنسبة للبعض والعالم الاخر والزازاير هو كابوس، هو جاثوم، هو شوكه في الحلق. ان شاء الله الرحمن الرحيم، لانه الحمد لله تبارك الله عليه تيفكرنا بالمرحوم الحسن الثاني. وبكيتينا التراث ملي جبتيه الحسن الثاني، تغمد الله برحمته، ذاك الرجل اللي لن يتكرر، ذاك الرجل الذي يدرس المغرب كتب عليه الله يعيش. شكون يقول هاد الهضرة هادي وشكون يقول هاد الكلام هذا؟ غير واحد عارف اش زرع في الشعب ديالو، عارف كما قال ذاك الاخ اللي هز الفاس بيديه كيقولنا نوضوا تبنيو بلادكم. وكملات الفرحة ديالنا اليوم ملي شفنا سيدنا نصره الله وايده واطال في عمره، والله يشافيه ويعافيه، الملك الحنون مول القلب الكبير. وعلاقتنا مع ملكنا ما يفهمها وما يحس بها غير حنا، لاننا كيف ما كنقول انا دائما حنا المغاربة عندنا اب ماشي زوج الام، عندنا اب اللي يصوتنا وما يصرتناش، عندنا اب اللي مضغنا بالعامية ديالنا وما يصرتناش، ويربينا ويقرصنا باش نكونوا شان وهمه في وسط الناس. ما عندناش زوج الام اللي حيد اليتامى حقهم ويفرقهم على ولاد الناس. عاش ملكنا الحبيب، وعاش الشعب المغربي، وعاش المغرب، والله ينصر سيدنا، والله يخلي بلادنا دائما للامام، ولا عزاء للحاقدين. اما لسؤالك خويا رضوان واسمح لي، علاش الجزائر بقات اللور اللور؟ غتبقى اللور اللور وعمرها ما غتزيد للقدام، ما حدها حاطانا في راسها وما حدها حاضيانه، وهذيك دعوه الشرفة اللي مازال متجدره وغارسه في الجزائر من ايامات محمد الخامس رحمه الله عليه، اللي هضر عليهم وعيا ما يحامي عليهم في ميريكان، ومن ايامات الحسن الثاني اللي امن لهم وغدرونا الغدر فيهم في الدم ديالهم. عمرهم ما يكونوا رجال، ودائما حنا الفوق الفوق، ودائما غنكونوا بشاننا وبعزنا وهيبتنا، وغيبقاو هما لتحت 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 اسفل السافلين. تحياتي. هاكا تيتي ما نديرو ختامها هاك ياه. واخا نعرفوا نخليو فيها روحنا وقاتنا وصحتنا كيف ما كان الحال، هاد البلاد كتب عليها الله انها تنجح بجمال. هي صافي. تحياتي لك اختي آه، تيتي، خويا، شكرا شكراً. بزاف اختي، مرحبا بك اختي، مرحبا مرحبا مرحبا. والجزائري ما يبقاش فيك الحال لما نقول لك انا ما نثقش فيك، انا ما نثقش في واحد اللي قتل لي خويا. عندي اكثر من 20,000، عندي تقريبا شي 30,000، ما عنديش le chiffre exact ديال الجنود المغاربة اللي قتلهم الجيش الجزائري. انا ما ننساهاش، انا ما نثقش فيك خويا. الجيش ديالك الوطني الشعبي قتل لي خوتي، نثق فيك انا انت كجزائري؟ والله ما نثق فيك. شوف لي le nombre exact اخي امين، الرقم ال exact الجنود المغاربة اللي اسروا الجزائرية وقتلوا في السجون الجزائرية. جبد لي الرقم الصحيح باش نعطيه الرقم الصحيح، ما عنديش الرقم الصحيح بالضبط exact، ما عنديش باش نوريك اخويا هاد الهضرة اللي كنقول لك خصك تقبلها، خصك تقبلها اخويا الجزائري، عادي جدا، حيت هذا الواقع ما غنكروش انا. هادو ناس ديال القوات المسلحة الملكية ديالنا كانوا عندكم كيقتلهم الجيش الجزائري، ما كاش منها حتى هي، ما كاش منها، ما كاش منها ياك. شوف لي le nombre exact. لحظة غنثق فيك خويا. شحال؟ 29000، 29400 تقريبا، 30000. شكرا للاخ اللي كتبها ولا الاخت، ما رديتش البال شكون. تقريبا 30000، 30000 اخويا، 30000. لا هذوك راه القتلى. ايه 30000 ديال المغاربة اللي قتلهم الجيش الجزائري، الشهداء ديالنا في الصحراء، الشهداء ديالنا في الصحراء. بغيتي نثق فيك انت خويا، ما خوياش خويا في حدود la politique، في حدود السياسة. خويا ما تيقتلش خوه. واش انا ماشي مسؤول؟ انت ما حدك كتقول تحية تبون راك مسؤول، وما حدك دوزتي l'armée راك مسؤول. وهذا الشيء بطبيعة الحال ما يمنعش انه ما نبغيش لك الشر، لا ما بغيت لك الشر، حيت لو وقعت لك شي كارثة غتهرب وتجي عندي، وماشي من صالحي تهرب وتجي عندي. ونقولها لك مرة اخرى، ماشي من صالحي انه في الحدود ديالي تكون العافية، خصها تكون طافية. فهمتيني علاش كنقول لك خويا؟ حيت بغيت لك الخير، بغيتك غير تكون مكالمي بخير، الامور عندك هانيه بخير، صافي. انا بالنسبة ليا خليك تما، انا كنبني، انت عندك الامور بخير، انا كنبني. تنوض عندك البلباله ما يمكنش ليا نبني، حيت غنخاف داكشي يدخل عليا. وراه دخلتوا علينا في 94 حتى هي ما كاش منها. اطلس اسني راه ماشي نتوما. بارك عليا واقيلا ياك. نزيدو شوية ولا بارك؟ زيد شي بركة زيد. اليوم قاصح معاكم اخوتي الجزائريين، c'est normal، c'est normal. اليوم كنت معاكم direct، تقبلوني، ديما كنكون معاكم درويش. اليوم قاصح اكثر من احسن من كذاب، مابقاش نكذب عليك نقول لك لا راه المغرب ما فيه والو، لا فيه، وفخر لي انه يكون فيه. والمغرب هارب على الجزائر بالاف السنين. وملي كنقول لك اجي راه بصح كنرحب بك باش تجي تخسر الفلوس هنا. بغيتك تجي تخسر الفلوس، عاوني في الكريدي اللي خديت، عاوني، اجي صرف لي يا خويا الفلوس ديالك هنايا. اجي البراني كله وانت ما تجيش. هما ومني كنهضر عاوتاني راه ما كنعممش، كاين واحد الفئة ديال المواطنين الجزائريين يستاهلوا تقول له خويا، كاين واحد الفئة تستاهل تقول له خويا، ناس محترمين، ولكن الفئة اللي ما تستاهلش ما خوياش اخويا. سلام سيدي رضوان. الواقيله. واه ايوا ها هو السير. سي رضوان وقيلا جاك appel. مع خويا الصغير. ايوا سعداتك بخوك. الله يحفظك. ماشي غنقول والله ما بقى لي ما نقول، كنت كنضحك قبيلة ما نكذبش عليك، ملي طلع داك الجزائري وادي ضحكنا لانهم، ولكن ملي طلعت تيتيم بكاتنا كاع والله. والله الا راه كان عبقري، قال لك غادي تجي اليوم اللي غادي الراية ديال المغرب غادي تعلى الفوق. اقسم بالله العلي العظيم والله الا ضحكنا في الاول، ملي واحد طالع مغيب وواحد طالع مفقوس، لان قلتي له بان كنتي كتنز عليه، هما راه عند بالهم راه كانوا واخدينك بجده سيدي رضوان، تيصحابهم فعلا المغرب راها مسكينه باقا صحراء قاحله، وطالع جالس مفقوس وجالس يغوت وجالس يسب فيك وجالس لا حول ولا قوة الا بالله. ولكن علاش سيدي رضوان باقا من اللور؟ لانهم حاقدين، فهمتي، محسادين اقسم بالله، وعمرهم ما عمرهم ما يطفروا، لان هاد القوم قوم فنيان ومحساد وما كيبغيش الخير الدول الاخرى. راه ماشي غير المغرب، راه الدول الاخرى، راه حتى تونس راه ما باغيينش ليها لباباها الخير كاع، فهمتي. ناس محسادين، راه تيقول لك عند لا تحسد، وطالع وتبون فقسكم، حنا اللي فقسناكم، راه نتوما اللي مفقوسين من جهة المغرب. باش يجي يقول لك terrain ما terrain، اين terrain؟ نيلسون مانديلا راه صالحه لزراعه هذاك اللي بغيتو ديروا داك الزعفران. راه ما عندهمش ال terrain بالتا، راه عندهم ال terrain بالثاء، عندهم ال terrain اللي ينطحوهم ان شاء الله، ديال هذيك تيزي وزو صالحه باش تزرعوا فيها البطاطا. معقولة والله، كون عيديروا فيها راه احسن من تكون ملاعب ديال كرة القدم، بعدا راه باش يهزوا الاقتصاد ديالهم ويخرجوا مما هو عليه والله. ولكن اش غنقول لك اخويا، راه كلشي مغيب، كلشي ناعس، لا عقل مدبر، كلشي راه كيما قالوها، قال لك وما فاز الا النيام، النوام. لا امينه راه لقيت لك الخطاب اللي بغيتي، ولكن عندك نطلق لك تعاود تاثري تبكينا، بديتي كتبكي. لا اثرتني، ما نكذبش عليك، اثرتني تيتي، ما نكذبش عليك. ايوا ها هو هذا الخطاب ديال الحسن الثاني اللي بغيتي. ها والله اسمع، والله راه كان المغربي الاحمر ذو النجمة الخضراء. محفوفا، أولا بعناية الله وألطافه، وثانيا بأعلام أخرى من أشقائه دول العرب ودول إفريقيا. سمعتوا؟ واش غنقول لك، ما كانوش. شوفي انا خويا اللي قريب ليا، انا كمغربي كنهضر على راسي، انا كنحس بالسنغالي اقرب ليا من الجزائري، اقسم بالله. انا كنهضر على راسي، كنحس بالسنغالي قرب ليا من الجزائري. علاش؟ حيت السنغالي عمري ما لقيت فيه المشاكل ولا لقيت فيه شي واحد، بالعكس اقسم بالله. ايوا علاش؟ هذا رايي انا ديالي، هذا شخصي. السنغالي كنحس به.